السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، أتشرف بوجودي معكم. النهاردة موضوعنا عن علاج مرض الحمامي العقدي. مرض الحمامي العقدي ده اللي هي بنسميها إريسيما نودوزم. النهاردة هنناقش إيه هو المرض ده وإيه هي أعراضه ومضاعفاته وعوامل الخطورة وأسبابه إيه وطرق تشخيصه والوقاية منه إزاي. طيب بالنسبة لهذا المرض هو ردة فعل تحسسية ضد إما بكتيريا، إما فطريات، إما فيروسات، إما بعض الأمراض الالتهابية المناعية، أو في بعض الأحيان نتيجة وجود أورام، أو نتيجة أن المريضة أخذت يعني مانع للحمل على هيئة أقراص. كل هذه الأسباب ممكن تؤدي إلى مرض الحمامي العقدي. هو عبارة عن التهاب في الخلايا الدهنية تحت الجلد نتيجة التهاب مناعي للأوعية الدموية، وهذا المرض عادة بيصيب السيدات الشابات ما بين سن 20 ل 40، ولكن ممكن طبعا يجي لأقل من هذا السن وممكن يجي لأعلى من هذا السن، لكن معظم الحالات بنشوفها ما بين سن 20 لسن 40. وزي ما قلنا هو بيجي للسيدات أكتر بنسبة حوالي من 6 ل1 أكتر من الرجالة. وهذا المرض بيتميز بوجود عقيدات تحت الجلد حمراء اللون، وبتيجي عادة في مقدمة الساق، وهذه العقيدات الحمراء مؤلمة، ولما بندوس عليها أيضا بتبقى مؤلمة. وهذه الحالة زي ما قلت ليها أسباب كتير، لكن في حوالي 50% من الحالات ما بنقدرش نوصل لسبب لهذا المرض. وزي ما قلت من ضمن الأسباب بتاعته إن ممكن يكون نتيجة ردة فعل تحسسية نتيجة ميكروبات في الحلق، زي ميكروب الاستريبتوكوكال، المقورات العقدية، وأيضا نتيجة وجود فيروسات في الجسم، أو فطريات خصوصا في الرئة، أو أدوية زي أدوية السلفة أو أدوية اليود أو البروميد، أو في بعض الأحيان يجي نتيجة مرض ساركويدوزيس، وده بيأثر على أعضاء كتير في الجسم، وبيبقى بيؤثر أيضا على الغدد الليمفاوية اللي في الصدر. وفي بعض الأحيان بيجي كردة فعل تحسسية نتيجة أورام، إما أمراض ليمفوما اللي هو أورام الغدد الليمفاوية، أو أي أورام موجودة في الجسم. وأيضا بيجي مع مرض بهجت، ومرض بهجت ده عبارة عن تقرحات بالفم وتقرحات في الأعضاء التناسلية، وأيضا بيأثر على المفاصل. ومن ضمن أعراضه أيضا الحمامي العقدي. أيضا نتيجة تعاطي حبوب منع الحمل ممكن تحصل هذه الحالة. وأيضا نتيجة التهاب القولون التقرحي برضك بنشوف حالة مرض الحمامي العقدي. زي ما قلت لكم من حوالي 50% من الحالات ما بنقدرش نوصل للتشخيص ليه أو إيه السبب لهذا المرض. بالنسبة لأعراض هذا المرض، بيحصل ألم في المفاصل، بيحصل حمى وارتفاع في درجة الحرارة، تعب وخمول، فقدان للوزن، كل دي شعور في بعض الأحيان بالحكة في الساقين. طبعا في بعض الأحيان مفصل الكاحل بيبقى متورم. كل ده بيؤدي إلى إن احنا نعرف أو نشخص المرض اللي هو الحمامي العقدي. طبعا الدكتور لما بيسمع هذه الأعراض وبيكشف على المريض وبيشوف الحالة بنفسه ممكن يحصل لخبطة، هل دي ممكن تكون حمرة في الساق ولا لأ، أو التهاب خلوي. لكن الدكتور لما بيشوف هذه الحبيبات
الحمراء اللي هي مؤلمة، بيعرف ان دي مرض الحمامي العقدي. وفي 3 سيناريوهات لهذا المرض. اما المرض يختفي في خلال فترة من 3 ل6 اسابيع ويشفى، اما المرض يروح ويرجع تاني ويفضل كل شوية يجي فترة ويروح فترة، اما يفضل موجود المرض ويفضل عند المريضة ونسميها في هذه الحالة حمامي عقدي مزمن. طيب بالنسبة لطرق الوقاية، للأسف مفيش طريقة للوقاية بالنسبة لهذا المرض. طيب بالنسبة لعلاج هذا المرض، لو احنا شاكين في دواء معين يكون هو سبب المشكلة هنوقفه. لو احنا شاكين مثلا ان السبب تعاطي حبوب منع الحمل هنوقفها. لو في شك ان يكون بكتيريا في الحلق هي السبب، هنعالج البكتيريا دهيت، او هنعالج اذا كان المريض عنده ضرن او عنده اي سبب زي الفطريات مثلا في الرئة. اي سبب ممكن نشك ان هو يكون هو اللي عامل المشكلة بتاعة الحمام العقدي هنعالجها. لكن زي ما قلت لكم في اكتر من 50% من الحالات ما بنقدرش نوصل للسبب، فبنضطر ندي مسكن للآلام زي الأدوية البروفين والباي الكوفان والديكلوفيناك اللي هي نسميها نون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز. وايضا بندي في بعض الاحيان كورتيزون، وفي بعض الاحيان بندي كولشيسين على اساس نسيطر على الحالة الالتهابية المناعية اللي موجودة عند الجسم. في بعض الأحيان بنلجأ لأدوية أخرى زي الأدوية المناعية على أساس إن احنا نسيطر على الالتهاب المناعي ده اللي هو الحمامي العقدي. طبعا المريض بيعاني طبعا من ألم شديد، وهي دي المشكلة الرئيسية عند المريض، لأن طبعا زي ما قلت لكم هو عبارة عن عقد حمراء اللون موجودة في الساق. لكن المشكلة فيها ان المريض ما بيقدرش يعني يتأقلم مع هذا الألم، وما بيقدرش يعني ما مش عارف يروح الشغل بتاعه، مش عارف ينام. الألم بيبقى شديد. وطبعا زي ما قلت لكم هو معظم الحالات عند السيدات، فبتبقى متألمة جدا من المرض. طيب بالنسبة لهذا المرض ممكن تيجي عقدة واحدة او ممكن عقدتين، او ممكن توصل عددها لاكتر من حوالي 50 عقدة في الساق. طبعا ممكن تتأثر ساق واحدة وممكن يتأثر الساقين. طبعا بالنسبة لهذه الحالة زي ما قلت لكم الحالة تشخيصها إكلينيكي، لكن في معظم الأحوال بنضطر ان احنا نعمل فحوصات على اساس ان احنا ندور على سبب المرض. يعني بنعمل أشعة على الرئة، بنعمل صورة دم، بنعمل اختبارات تحليل براز على أساس إن احنا نعرف سبب هذا المرض إيه. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.